انت البارحة من وزنت ايش قد كان وزنك؟ البارح كان 96. 96. يلا اصعد. يلا. حتى نثبت لكم ايش قد كان وزنه، حتى مني البارحة بلش ياخذ ال balance وال Unimate اول مرة. شنو؟ 95.4؟ كذاب. والله. مستحيل مستحيل، لا. نص كيلو؟ ها؟ نزلت نص كيلو؟ والله ما ادري، انت متاكد البارحة كان والله. 96؟ 96. لازم نرجع الفيديو مالتك القديم نتاكد. يعني بالاول نوزنه، نشوف ايش قد وزنه. يلا. عزب عينك مراد، 96 كيلو فيل حبيبي. ايش التحدي يا ريم؟ انا بفرجيكي لخلي ال six pack يطلع خلال شهرين. ايه مو هاي، مستحيل، من ساعة تصير معجزة يطلع لك six pack. لا، يروح الكرش okay، بس مو six pack مرة واحدة، لا. ما شوفوا يا جماعة، بلش مراد من البارحة ياخذ ال Feel Great وراح ننطيكم التحديثات اول باول، خليكم ويانا.